السلام عليكم الحباب. رمضان قرب وانا كيف العادة السلطان ديال الطبلة. انا اللي كيبداو بيا الفطور، كنعطي الطاقة وكنحيد السخفه ديال الصيام. شكون هاد السلطان؟ نسيتي مولات العسل والجلجلان؟ انا اللي كلشي كيتسطى عليا، بلا بيا الطبلة كتجي خايبة. شوف لاله شباكيه، انت زوينة ولكن واعرة، كلك سكر وزيت، كديري الحرقة وكتقتلي بنادم بالعطش في النهار، كتجيبي ليه النعاس في التراويح. اما انا كلي الياف وفيتامينات، سنة نبوية، وكنوجد الجسم للصلاه. ثلاثة مني والموتور démarra، انتي حبه وحده و KO. صافي صافي فهمت، ناكلو شوية مني وبزاف منك. هكاك باش يدوز رمضان بصحة وسلامة. رمضان مبارك سعيد عليكم كاملين. ما تنساوش تشتركوا في القناة، ديروا لايك وبارطاجيو الفيديو باش تعم الفائدة. السلام عليكم.